هذا بابا. بابا طالعوه، انت طالعته، انت رفقاته، بابا رفقاته. صار لك شيء؟ يعني انت تخيل انت بارك في بيتك ما تحس البناية كلها عم طب من اول للسادس. لكن المشكلة ما هي عليك، المشكلة على لبنان. يعني ما في محل تبعتهم عليه. هنا هو قد يضاين اكثر شيء. كله ضاين والله. فكرنا ما يلي نحن والشباب سوينا بركة انه مشان نهار نهارين حاصرنا انه في عنا سمك. هذا ولا بناكل، بناكل. لا لا لا. يا احمد هذا كيف؟ حضرتك طبعا بيك شيء يا احمد. احمد اهدوا، استهدوا بالرحمن. خايف عليه دايما، يعني مع طافة الشباب، بس عندي اخوي احمد يعني كان مميز. يموتوا قدام عيوني قلبي برتاح وبطمن، لاني اذا هن بعاد عني واذا وحده منهم صار لها شيء راح ابكي دم بصراحة يعني.